الله، الناس دي ما فيشين ولا شنو؟ يا سامية، يا اختي يا سامية، انا قلت اعمل لها مفاجاة لكن شكلها هي اللي عملت لي مفاجاة، شكلهم ما فيشين، لكن انا هتصرف. كان جو هيعرفوني. هاي طارق اخوي جو ما لقانا. عرفتي كيف؟ هداك كاتب حضرت ولم اجدكم، طارق العسل. عسل اخوك؟ هاي. فليكن معلومة لديك، انا ما بسمع بتخريب زي ده. في شنو يا كبسور؟ ده اسلوب غير حضاري، ده اسلوب هسه زي اكتب بالفحمه بخشم بابا ناس الشيخ بتاعه يشوه البيت بتاعهم. والله لا ما اخليه. يعني شنو يعني؟ والله لا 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 امشي اوري الناس شنو. دقيقة يا كبسور. ما تقول دقيقة، شيل ايدك شيل ايدك. كبسور. ايوه يا نفيسة يا اختي، انا ضارب اللي طارق اخوي، داير احذر من كبسور. كبسور جاو هنا؟ ساقوا معاه؟ يعني ما شاكلوا؟ ساقوا بظرافة كده؟ خلاص خلاص يا نفيسة، يلا مع السلامة. يا سلام عليك يا كبسور يا اخي، جبني بنفسك عشان تضيفني، والله دي كبيرة يا اخي. ايوه. هوبا. انت بترضى زول يجي يكتب لك في خشم الباب بتاعهم بالفحمه؟ ترضى عايز يجي؟ لا يا كبسور، انا كنت قصدي اجي ابركم يعني. طب انا كيف يا استاذ؟ ده مش ده نوع من التخريب، زول من تشويه المدينة. هوبا، انا ما قصدي كده يا كبسور. قصدك شنو؟ انا قصدي ابركم واجي لساميه اختي اسلم عليها واقعد معاكم خمسة. انت ما عارف البيت ده جزء من الحي؟ هاي. والحي جزء من المحلية، والمحليه جزء من المدينة، والمدينة جزء من الولاية، والولاية جزء من الوطن كله. تشوه الوطن كله، تشخبط الوطن كله. شنو انت يا اخي؟ لا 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 لا، ما جزء منكم، انا ما لحم ودم، انا اختي دي ما زوجة، انت ما جزء، انت زوجة ايه؟ انا تشخبط الباب؟ تشويه ولا تشويه؟ انا كنت اعمل لكم رسالة تذكيريه وكده. امسح امسح. حطوا طارق العسل؟ طارق العسل امسحه. ولم اجدكم دي النقطة هنا؟ ها؟ النقطة هنا وين النقطة بتاعت يا جماعة دي؟ تشخبط اغاني امي؟ اكتب النقطة أول حاجة، اكتب النقطة امسحها. يعني دي فهمتك يعني ما عندك ولو دي النقطة مش كده؟ أجدكم. حضرتي مكتوبة كده؟ حضرتي تم مفتوحة، امسح التدي، امسح التدي، حضرت امسح التدي، عملت تم مفتوحة، تم مفتوحة، تم مفتوحة، تفرق النقطتين. كده حضرت ولا شنو؟ ولا ما جيتكم؟ ولا ما جيتكم. كده انت شواتك كده، يلا امسح كده. امسح.